السلام، مرحبا بكم. انا موتور على مغربي. اليوم غادي نعلمكم كيفاش انكم غتصاوبوا ال système ديال ال loot، يعني ال système اللي بسيط بزاف، ما غاديش يكون معقد. المهم بلا ما نطول عليكم، like، commentaire، save او follow لك اول مرة تشوف هاد ال page اللي ما فولوينيش، ويلا نبداو. اول حاجة غادي نجرد just single picture من هاد ال sprite sheet ديالي، غادي نحطها في hierarchy. من موراها غادي نعطيها في ال certain layer 6، وغادي نجرها لهاد ال position هادي وغادي نلعب ليها في ال position ديالها وفي scale كيما بغيت. من موراها غادي نمشي عند add component، غادي ندير ليها box collider 2D، وغادي نبرك على edit collider كما كتشوفوا، وغادي نصغر هاد ال collider، غادي نجيبو على الحجم ديال هاد ال icon هادي او هاد ال image هادي. من موراها غادي نبقى بارك على هاد ال pack هادي في hierarchy ديالي، وغادي نمشي عند animation. اللي ما عندوش هاد ال animation اكتيفيه غتطلع فوق عند Windows او window، وغادي تبقى هابط وغتقلب على animation وغتبرك عليها وغتفتح هذاك عندك ال table هادي. من موراها شنو غندير؟ غنبرك على create ونفتح عندي ال dossier، وغادي نسمي ال animation ديالي fly backpack animation كما كتشوفوا، وغادي ندير save. وموراها غادي نبدا نبرك على هاد ال bouton الحمراء هادي باش تبدا تسجل لي ال animation ديالي، وغادي نمشي عند هاد ال pack هادي ديالي غادي نبدا نحركها. فاش نحركها مثلا تحت للفوق، غادي نمشي للفوق عند position ديالها في transform ديالها، وغنبرك على right وغادي نلقى add key. هكا غادي نكون سجلت اول animation ديالي، وفي نفس الوقت غندير كاع الطرق ديال انني غندخل كاع هاد ال key هادي ديال ال animation، وغادي نديرهم بنفس الطريقة، غنحركو كما بغيت وغنمشي نطلع فوق عند transform position وغادي ندير add key باش انه ال animation ديالي يتسجل كما بغيت انايا. من بعد ما كملت ال animation ديالي شنو غادي ندير؟ غندير ال project ديالي وغادي نمشي وغندير right click وغادي نكريي واحد new controller animation. هذه déjà درناها في الفيديو اللي فايتين، يعني راكم عارفين كيفاش ديروها، وغادي نسميها fly backpack animation. ومن بعد ما كرييتها غادي نبرك على جوج بركات بالزربه باش تفتح عندي ال table ديال animator، وغنمشي عند ال project وغادي نجر هذاك ال animation اللي كريينا دابا انا وياكم، غادي نجرو وغادي نحطو في هذا ال animator هذا as a default animation. وغادي نمشي عند هاد ال pack ديالي في hierarchy وغادي نبرك عليها، غنمشي عند inspector وغادي نمشي عند هذاك ال collider ديالها وغادي نتشيكي هاد is trigger، وغادي نمشي لفوق عند tag وغادي نعطيها واحد ال tag اللي غادي نسميه backpack. المهم ال tag كيفاش تكريوه راكم عارفين كيفاش تكريوه، déjà وريتكم في الفيديوهات اللي فاتوا، الناس اللي متبعين راهم عارفين. ودابا غادي نمشي عند السكريبت ديالي وغادي نزيد واحد الاسطور ديال الكود باش انني نخدم او ناكتيفي هاد القضية اللي بغيت ندير ديال ال loot. يعني راه حاجة بانكم ما كتزيد les options في ال game ديال الحوايج اخرين، راه حتى الكود راه كيتزاد، يعني كتزيد انك تكتب الكود اكثر. وغادي ندير control save ال script ديالي باش يتونجسترا ويخدم ليا مع Unity. وغادي نمشي عند blue phone ديالي اللي هو ال character ديالي، غادي نهبط تحت ال children ديالو وغادي نلقى هذيك الشكره اللي داير ضروري سميتها انا bucket 1، غادي ندير ليها unselected كما كتشوف في hierarchy. وغادي نرجع السكريبت ديالي اللي في blue phone وغادي نمشي عند هاد ال bucket هادي اللي درت ليها unselected، غادي نجرها وغادي نحطها في هاد الخانة اللي درت ليا جديدة اللي كريتها في السكريبت وطلعت ليا هنايا في ال inspector. ودابا غادي نسيو اللعبة ديالنا ونشوفوا واش خدامه ولا لا. كما كتشوفوا هي اللعبة ديالي خدامه مزيان. غادي نمشي دابا عند ديك ال pack ديالي وغادي نقيسها، غادي نشوف واش تخدم فعلا. هي خدامه، يعني ها هو اللاعب قاسها، هي اختفت ديك ال icon اختفت، وفي نفس الوقت شدها بحال هكا شدها لبسها في دارو كما كتشوفوا. الى عجبك الشرح ما تنساش انك دير follow لك ما تشوف هاد ال page هادي. الا كنتي من الناس المتابعين قدام الناس الاساطير ديروا like، commentaire، save، وتستناو الدرس الجاي ان شاء الله باش نعلمكم حاجة اخرى جديدة ان شاء الله.